صديقي، إذا ما جربت هذه الميزة راك مراطي بزاف أخي العزيز، خصوصا إذا كانوا عندك أسرار في الموبايل. يو سلام، إن شاء الله الكل يكونوا بخير. اليوم راح نشوفوا 10 ميزات قوية على الرينو 6، ومنهم ميزات قوة مش عادية. إذا كنت أنت ولا أنت تشوفوني لأول مرة، اشتراكك معايا يشرفني. ما تنسوا زر اللايك، أقوى دعم منكم لي، ولا نتابعوا معايا. نبداو مع اول ميزه عجبتني. تخيل معايا تكون خدام ولا تكوني طيبي، ونقول لك تقدر تجيب الوقت وتتحكم في التليفون من بعد. شوف معايا كامل وش دير يدك مقابله تليفون على بعد 20 ولا 40 سنتيم، ومن بعد هو يتعرف عليها. بعدها تبدا تطلع وتبدا انت نازل، يعني من الشورتس للشورت، ولا من الريلز للريلز في الانستغرام، ولا في التيك توك، ولا في الفيسبوك بشكل عادي. واذا رفعتها بشكل مقابله، يعني هو راح يعلمك كيف تختم بها، راح يعرف انك راح تعاود تصعد للاعلى او تعمل ريفرش للكونتنت هذاك. واذا جاتك مكالمه رفد يدك مقابل للهاتف مباشره، راح يروح للوضع الصامت. يعني كي تكون تختم ولا كذا تكون منزعج نوعا ما، راح توقفها بيدك فقط، وبرفع يدك للاعلى راح تجيب على المكالمه، وراح مباشره المكالمه تدخل على السبيكر. وباش تفعلها سهله، تابع نفس الخطوات في الفيديو وفعل الاير جستر. لا ننسى انه في عديد الميزات الاخرى في الجسترز يمكنك تفقدها على هواتف الرينو. الآن نرجع للميزة الأولى اللي شفناها في البداية تاع الفيديو. تخيل معايا أنك حاب تخلي سيشن خاصة بك في تليفونك، ما يقدر حتى واحد يعرف أنها كاينة، أو راك حاب تحافظ على خصوصيتك. المهم تقدر مع الرينوسيس دير زوج تليفونات في تليفون واحد، وكل تليفون يفتح بالبصمة تاعو. واحد مثلا بصمة اليد اليمين، الآخر بصمة اليد اليسار، وكل واحد فيه التطبيقات تاعو، تصاور تاعو، ما يقدر حتى واحد يعرف أنك راك دايرها، وهذه حاجة جديدة. وباش تفعلها تروح لإعدادات الخصوصية ثم سيستم كلون، ودير اونتري يعني دخول، واعمل له اعداداته، البصمه الخاصه به، الاسم تاعو، وراح تقدر من الشاشه المغلقه تفتح اي حساب. اذا درت البصمه هذه يفتح تليفون، اذا درت البصمه الاخرى يفتح تليفون اخر تماما. وكامل اللي يشروا تليفون يحبوا يكون الاداء ديالو مليح، لذا كنروح الاعدادات ثم اباوت ثم رام، نقدر نفعل رام اكسبانشن اللي تاخذ لي 2 او 3 او 5 جيجا بايت من مساحه التخزين الداخليه وتستعملها على شكل رام. وايضا ما نساوش توفر بيرفورمانس مود اللي تختار منه برو جيمر مود حتى تشتغل معك الألعاب بسلاسة أكبر. لكن بعد تجربة الأنتوتو قبل هذه الميزات وبعدها، لقيت أن خاصية الرام هذه تكون مفيدة أكبر كي تكون تستعمل الكثير من التطبيقات في وقت واحد، باش ما يسخنش وما يعملش هذاك اللاج في الاستعمال. النقطة الرابعة، كامل كي نكونوا نخدموا ونحضروا الامتحان مثلا، يشتتنا الماسنجر والواتساب وغيره من التطبيقات. أما للحل تروح للإعدادات ثم خاصية ديجيتال ويلبينج ثم الفوكس مود، وتختار التطبيقات اللي مش حاب يجيك منها تنبيهات، يعني تجمدها بشكل مؤقت ثم تعمل تيرن اون، وهكذا تتخلص من التشتيت حتى تكمل الشيء اللي راك تقوم فيه وتعمل لها تيرن اوف. وكاين كثير ناس عندهم اكثر من حساب على السوشيال ميديا، مالا من الاعدادات ثم مدير تطبيقات ثم اب كلون، نحصلوا على الخاصيه الخامسه، وهي امكانيه استعمال تطبيقين سوشيال ميديا على نفس الجهاز. كما يمكن لك ديما توجه الملتيبل يوزر وتدير حساب جديد، وهذه تشبه للسيستم كلون في النقطه الثانيه لكنها مختلفه. هنا تقدر ايضا تدير بصمه وكود وتدير تطبيقاتك وصورك، لكن يجب عليك تغيير الحساب والجهاز كي تكون مفتوحة هذيك السيشن، مش كما الأخرى من البصمة من الخارج. يعني هذه تصلح كي يكون هذا الجهاز يستعمله شخصين أو تخدمه وتستعمله أنت وأخوك وكذا. وميزتها هذه أنك تقدر تدير أكثر من حسابين، وديما كل واحد فيكم يستعمل الجهاز حسب رغبته حسب اللغة وكذا، لكن ما تكثرش التغيير بين الحسابين في وقت واحد. مثلا نغيروا مرة في الساعتين أو 3 ساعات هكذا باش ما نستهلكوش بطارية بشكل كبير. وما نساوش أنه فيه خاصية أخرى في هذه النقطة اللي عندهم ذراري صغار. هنا تروح للخصوصية ثم كيت سبيس، تخيروا التطبيقات اللي يقدر يخدم بهم هذا الطفل الصغير، وتدير دخول وما يقدرش يخرج إلا إذا درت الكود أو البصمة اللي تفتح بها التليفون، يعني راح يبقى يستعمل في هذه التطبيقات فقط. وكنا حكينا في الفيديو السابق على أنه هذا التليفون عنده واحدة من أقوى البطاريات حاليا في عالم الموبايل. لكن خلينا نزيدو ندخلوا للخواص، وبعيدا عن الخواص العادية عندي خاصية Optimized Night Charging. هذه إذا كنت من الناس اللي تشحن الهاتف في الليل باستخدام الذكاء الاصطناعي وخاصية فوك شارج في الشاحن، راح يشحن لك بطريقة تخليه يلحق للشحن الكامل مع الموعد اللي تصنوف فيه بالعادة تاعك. النقطة السابعة وواحدة من أشهر الميزات، وهي ميزة Always On Display، حتى تشوف الساعة والتنبيهات ما تبقاش تفتح التليفون كل دقيقة. وعندنا خاصية أيضا مشهورة اللي هي الدوبل تاب، حتى تفتح وتغلق الشاشة بالضغط مرتين، وهي مفيدة حتى تحافظ على زر الباور الخاص بالهاتف. ومن إعدادات الشاشة عندنا الدارك مود اللي راهو مشهور حاليا مع إمكانية تخصيصه حسب الرغبة. وعندنا أيضا خاصية آي كومفورت اللي تحافظ لك على عينيك، خصوصا للناس اللي تستخدم الهاتف في الظلام. زيد خاصية الأوزي اللي تعطيك
تعطيك ألوان أفضل، خصوصا مع شاشة قوة بمعدل تحديث عالي، وهذو تقدر تفعلهم أيضا من البار العلوي. النقطة الثامنة هي التطبيقات اللي تكون فاتحهم، تقدر تديرهم في نافذة عائمة، وتقدر تضعها على الجنب أو تقدر ترجعها صغيرة، وتقدر تقسم الشاشة كالعادة لاثنين، يعني هذه خواص اللي تسهل الاستخدام. والنقطة التاسعة، كامل عندنا الناس يكونوا قاعدين امامنا وخلفنا، وعادة الناس انهم يحبوا يفهموا. احنا تجينا تنبيهات مثلا ماسنجر، واتساب او غيرها اللي تظهر لك رسائل على الشاشة على شكل نوتيفيكيشن. الان تروح للخواص وبتفعيل خيار انتي بيبينج لن تظهر تلك التنبيهات في حال كان شخص واقف خلفك او جالس بجنبك. يعني عندما يظهر وجهين، وجه ووجه اخر مع وجهك، ما راحش تجي هذيك التنبيهات، راح تكون فيها خصوصية. وهذه واحدة من اروع الخواص اللي اضافوها في هذا التليفون. اخر ميزة للناس اللي تعشق الفلترات، تكون عندك صورة صورتها وتكون عندك صورة حملتها فيها فلتر عجبك، يكونوا الصور هذو متشابهين. وش تدير؟ تروح لتعديل الصورة، ثم الى AI Palette، ثم تعمل بلاس وتختار الصورة اللي عليها الفلتر اللي عجبك، وباستخدام الذكاء الاصطناعي الهاتف وحده راح يطبق نفس الألوان على الصورة الخاصة بك. هذه ميزة روعة. إذا عجبوك هذو الميزات ما تنسى تخلي لايك للفيديو، ونلتقي في حلقات أقوى. يلا سلام.